يا شمس هذا الدين، هذا صلاح الدين، القائد المنصور ولتسأل حطين. يا شمس هذا الدين، هذا صلاح الدين، القائد المنصور ولتسأل حطين. يمضي لأمر الله وله يحث خطاه، والله جل علاه يهدي صلاح الدين. يمضي لأمر الله وله يحث خطاه، والله جل علاه يهدي صلاح الدين. أواه كم نشتاق للوائه الخفاق ولبأسه الخلاق، فلتشهد الآفاق. أواه كم نشتاق للوائه الخفاق ولبأسه الخلاق، فلتشهد الآفاق. هذا صلاح الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم في برنامجنا فجر أمة. عنوان حلقتنا النهاردة الإصلاح. وزي ما تعودنا دايما بعد ما بنقول عنوان الحلقة بنراجع معاكم المهمة بتاعة الحلقة اللي فاتت. مهمتنا كانت محاربة صورة من صور الفساد أو التقصير اللي موجود في مجتمعنا. أنا عارف إن النقلة نقلة كبيرة ونقلة كانت مطلوبة، وخصوصا واحنا بنتكلم على صلاح الدين الايوبي وكم الفساد اللي بيحاربه وكم الاقطاع اللي كان واقف قصاده. وبالتالي انا ما اقدرش اسمع الكلام اللي سمعته في الحلقه اللي فاتت وقف بعد كده مكتوف الايد عشان الفساد يتضخم ويكبر لحد ما يبلعنا كلنا. وبالتالي كان لازم على كل واحد فينا مهمه من المهمات مطلوب ان يقوم بيها، ولازم نكون بقى عمليين وجادين وفاعلين عشان يبتدي يبقى في قدر من التغير داخل المجتمع. وارجو من الله ان يكون في استجابة للمهمات اللي احنا ندعوكم ليها دايما، ويبقى في ردود الافعال ايجابية ان شاء الله. النهاردة هنتكلم عن الفترة التي قضاها صلاح الدين وزيرا على مصر، واثر وجود صلاح الدين الايوبي كوزير على مصر. يهمني قبل ما ابتدي في الخطوة دي ان احنا نكمل قصة الحملة الصليبية بقيادة آموري اللي كانت اتحركت من عسقلان الى الفرمة ومن الفرمة الى دمياط. وكانت زي ما قلنا قبل كده ان كانت مفاجأة بالنسبة لصلاح الدين نزول الحملة دي في دمياط، لانه كان متوقع بالبيس او الاسكندرية، وبالتالي شتتت قوات صلاح الدين ما بين بلبيس وما بين الاسكندرية. في اللحظة دي كان صلاح الدين موجود في القاهرة، بعت اتنين، بعت خاله شهاب الدين الحارمي وبعت ابن اخوه تقي الدين عشان يتحركوا بسرعة لمساعدة المصريين اللي موجودين في دمياط لصد الهجمات في الوقت ده. ولكن سبحان الله صلاح الدين كان جواه قلق شديد ما بين الثورات في الجنوب وما بين الصليبيين في الشمال وما بين المشاكل الموجودة في القاهرة، وهو موزع ما بين ده وده. هو بيعمل ده كله لمين؟ كان بيعمله ربنا سبحانه وتعالى. وقفته كانت لمين؟ لربنا سبحانه وتعالى. وبالتالي ربنا سبحانه وتعالى قال له ما تتعبش، مش هتعبك، انا مش هخليك تتعب. وبالتالي ولا يعلم جنود ربك الا هو. ربنا سبحانه وتعالى قيد جنود من قبل جنود ظواهر طبيعية من قبل رب العالمين للقضاء على الجيش الصليبي كله من غير ما تتعب يا صلاح الدين، ومن غير ما جيشك يتعب او يتحرك او يحصل له اي نوع من انواع الجهد. كان معاد فيضان نهر النيل حل، وبدأ الفيضان يجي من الجنوب للشمال. الصليبيين ما كانوش عارفين جغرافية ولا مناخ مصر في الوقت ده، وما كانوش دارسينه دراسة طبيعية. وكانت دمياط في الوقت ده مجموعة من الترع والقنوات المتشعبة اللي لما بيجي الفيضان بتغرق مدينة دمياط كلها بأكملها، ويندفع مياه نهر النيل إلى داخل البحر. وسبحان الله ما بين عشية وضحاها الفيضان بدأ يجي، وبدأ يجي بعمق وبقوة لدرجة انه اخذ معظم ما كان في المعسكرات الصليبية وقذفهم في اليم، وغرق معظم ما كان في هذا المعسكر. ستانلي بول ده واحد من المستشرقين الالمان اللي بيتكلموا على
الحملة الصليبية بقيادة أموري واللي حصل لها، فقال مقولة جميلة قوي: لم يستطع الجيش الصليبي أن يدخل مصر إلا بجثث هامدة أمواتا غير أحياء، فقد قضى عليهم فيضان النيل وكفى الله المؤمنين القتال. لكن وكفى الله المؤمنين القتال دي من عندي أنا، لكن ستانلي بول بيعترف باللي حصل. طبعا بالقطع الانتصار ده مين حققه؟ صلاح الدين الأيوبي. لازم العاضد يعني يكرمه، وبالتالي أعطاه عطية 1000 دينار، يعني 1,000,000 دينار ذهبي. صلاح الدين الأيوبي بمجرد ما وصلت له الهدية دي وزع نصها على صعيد مصر لعدالة التوزيع، والنص تاني بدأ يحطه في خزانة الجيش للإعداد لتكوين جيش مصري لأول مرة له قوته وله تدريباته. في الوقت ده وصل لصلاح الدين الأيوبي والده نجم الدين أيوب، وفي اللحظة دي سبحان الله شوف أخلاق صلاح الدين الأيوبي. طبعا هو انطلقوا بسرعة إلى أسوار القاهرة وبسرعة استقبل والده، وفي اللحظة دي حب صلاح الدين أن يتنازل عن الوزارة لوالده. موقف عجيب وموقف جميل، موقف فيه بر للوالدين واعتراف بالفضل للوالد، وقد ايه ان والده كان صاحب سياسة. فقال له وهو بيعرض عليه الوزارة صلاح الدين، فقال له نجم الدين: ما ينبغي علينا ان نغير موضع السعادة الذي جعله رب العالمين عندنا، الا وانت يا يوسف موضع السعادة. يعني انا مش عاوز الوزارة، لا، ربنا سبحانه وتعالى هو اللي قيدك انك انت من بين الدولة الايوبية تبقى وزير على مصر، تبقى تفضل وزير على مصر. وسبحان الله العاضد حب يكرم والد صلاح الدين، فاداله دمياط واداله الاسكندرية اقطاع ليه الدخل اللي هيجيله منه يبقى لنجم الدين ايوب. دايما الاحداث والسياسة بتخش في معطيات الامور كتير. في الفترة دي بدأ صلاح الدين يهتم قوي بمصر، يهتم بعدالة التوزيع، بالإنفاق، بخط الترع في مصر، بتوسيعها، بمحاولة من المحاولات عنده لتجديد الطرق ولأن هو يبتدي ينشئ مباني جديدة ويعمل نهضة إصلاحية في مصر. دب الخلاف ما بينه وما بين نور الدين محمود. فاكرين نور الدين محمود الأب الروحي لصلاح الدين الأيوبي اللي موجود في الشام؟ بدأ يحس داخل صدره بشيء ضد صلاح الدين الأيوبي، وبدأ خلاف اتحدثت عنه كتب التاريخ بأن في خلاف تم ما بين نور الدين محمود الراجل التقي النقي القريب من ربنا سبحانه وتعالى ده وما بين صلاح الدين الأيوبي. وفعلا الأحداث شكلها كده ممكن تخلي نور الدين محمود يحس أن صلاح الدين الأيوبي لم يعد تحت إمرته، لأن صلاح الدين الأيوبي كان متوقع منه أن يرسل أموال من مصر إلى الشام للمساعدة في محاربة الصليبيين. صلاح الدين ما عملش كده. صلاح الدين أنفق الأموال على الشعب المصري محاولا للنهضة بهذا الشعب وإحساس ويدي لهم الإحساس أن في حاكم جديد ووزير جديد له فكر جديد وتركيبة جديدة. في نفس الوقت نور الدين محمود كان متوقع من صلاح الدين ان اول ما تستتب الامور في مصر هيبتدي يهاجم حصنين مهمين هم الكرك وشوبك قرب العقبة اللي هم بيهاجموا دايما قوافل الحجيج. صلاح الدين ما عملش كده. الحاجة الثالثة الاخبار اللي بدأت توصل له من مصر على ان صلاح الدين الايوبي بدأ يتوسع في جنوب مصر وفتح النوبة وبعض الاماكن في غرب مصر زي برقة وطرابلس في ليبيا. فبدأ يحس ان صلاح الدين الايوبي ما عادش هو صلاح الدين الايوبي. بس مش بس دي هي الاسباب، لكن فاكرين قطب الدين ينال وعين الدولة الياروقي اللي سابوا صلاح الدين الايوبي اول ما تعين في الوزارة؟ قعدوا يزنوا على ودان نور الدين محمود ان صلاح الدين الايوبي لم يعد له قدر من الولاء لنور الدين، وهو هيبتدي يعمل امارة جديدة ايوبية مختلفة عن الدولة النورانية واللي كنا بنحاول نوحده سنين طويلة.
صلاح الدين الايوبي جاي عشان يكسره. طبعا الحقائق ما كانتش كده، لان صلاح الدين الايوبي كان في مصر غرقان في كم من المؤامرات. احنا اتكلمنا المره اللي فاتت على مؤامره عماره اليمني، اتكلمنا على مؤتمن الخلافه نجاح الارمن السودان. مش بس دي هي المؤامرات اللي حصلت لصلاح الدين في مصر، ده كان في مؤامرتين موجودين في قوس والنوبه، قائدهم واحد اسمه عباس بن شادي والتاني راشد بن سنان. ولم يتمكن صلاح الدين انه يقضي على هذه المؤامرات او المؤامرتين دول بالذات الا بارسال توران شاه، وفتح بكده النوبه. طبعا المساله ما كانتش واصله لنور الدين محمود بالشكل اللي موجود ده، ولكن هي كانت واصله له ان صلاح الدين تقاعس عن الوحده ما بين مصر والشام. انا يهمني قوي قبل ما اتكلم واسترسل في الموضوع ده ان احنا نسمع المشهد الدرامي اللي تم ما بين نجم الدين ايوب وصلاح الدين حوالين نقطة الولاء لنور الدين محمود. والله لو امرنا نور الدين انا وخالك وليس في الارض من يحبك اكثر منا ان نقتلك لقتلناك طوعا لمولانا. انه رجل قد حياته كلها يربينا كيف يكون الاخلاص لله. والله ما يملك نور الدين الا ان يبعث اليك بحبل وعبد يسوقك اليه طائعا فتكون طوع بناني. بعد ما شفنا المشهد الدرامي اللي بيكلم فيه نجم الدين مع ابنه صلاح الدين وقد ايه كان ولاء نجم الدين لنور الدين، وما اغروش ان ابنه اصبح صاحب سلطة وصاحب مكانة وصاحب امكانيات وان كفاية على كده، لكن هو ما كانوش بيبغوا في وقت من الاوقات ان ابنه يبقى صاحب مكانة بقدر ما تتعاون القوى المختلفة في سبيل الوصول لتحرير بيت المقدس، حتى وان انتزع من ابنه، وحتى لو صار ابنه اقل الافراد امكانيات او ممتلكات. وده يدلل على قد ايه الاب ده كان بيربي بهدف واضح لابنه. عشان كده بنجد ان صلاح الدين مباشرة بعد الحوار ده بدأ يبعت اموال للشام، بدأ يبعت رسائل يعني بنسميها رسائل ولاء لنور الدين محمود، بيكتب فيها الى الامير السلطان نور الدين محمود، بيبتدي يعري في شأن نور الدين ويحقر في شأنه. بدأ يضرب النقود باسم نور الدين محمود، بدأوا يدعوا في الخطبة لنور الدين محمود، وكل دي كانت إشارات من صلاح الدين لنور الدين بالولاء. في نفس الوقت ده كان صلاح الدين بدأ فكره يبقى فكر فرد مسؤول مسؤولية كبيرة عن أمته، وبالتالي بدأ يتوجه إلى الجيل الجديد اللي هيتربى واللي هيبقى في وقت من الأوقات صاحب مسؤولية لتحرير بيت المقدس، وبالتالي لازم يتوجه إلى قضية التعليم. فبدأ ينشئ مدارس صاحبة فكر، فأنشأ المدرسة الكاملية والمدرسة الناصرية على غرار المدرسة الأيوبية والمدرسة النورانية اللي موجودة في دمشق. وبدأ يغرس فكرة الجهاد في الأطفال الصغيرين اللي عندهم 7 و8 سنوات، وحب الجهاد وحب الدفاع عن أمة الإسلام، وبدأ يغرس فيهم الفكرة دي. فبدأ يخرج كل واحد فيهم متخرج بعد 10-15 سنة من المدرسة وينتشروا في الشعب المصري عشان يبقوا دول طليعة الجيش اللي هيفتح بيه بيت المقدس سنة 583. حقيقة في نقط مهمة جدا لازم ناخد انتباهنا او تاخد انتباهنا كمربين او موجهين في المجتمع. اذا كنا عاوزين ننهض بالمجتمع يبقى مش هينفع نهضة من غير تغيير في التعليم وتغيير في التربية. يبقى مطلوب من الناس اللي بتشتغل في القضايا دي انها تعصر دماغها شوية وتطلع لنا مناهج تطلع افراد قادرين على القيادة في المستقبل. عشان كده بقول عشان نصنع قائد من الصغر لازم عندي 5 نقط مهمين، ودي من النقاط اللي اهتم بيها صلاح الدين: انشاء مدرسة لاكتشاف القدرات واعداد برامج خاصة للمواهب، وكان صلاح الدين متميز في مدرسته بده. الحاجة الثانية زرع العقيدة والقيم اللي موجودة للشاب الصغير، مجالسة الكبار. مش ممكن هخلق قائد ابدا صغير وكبير الا لما يحتك بالقيادات. الاحاطة العاطفية في الاسرة لبناء النفس المطمئنة مطلوبة لخلق جيل
قيادي في وقت من الاوقات، الاهتمام بما تقدمه وسائل الاعلام. عشان كده صلاح الدين كان امر ان الدروس تبقى اسبوعيه داخل مساجد مصر، تتكلم على التحرير وتتكلم على الجهاد وتتكلم على بث روح الايمان وتتكلم على العقائد وتتكلم على الاخلاق، ونهضه في الامه بتقوم. كانت نهضه شامله حابب صلاح الدين تقوم في البلد، ولن تقوم الا بالتعليم وبالتربيه. صلاح الدين الايوبي بدأ يتنبه انه محتاج القرن الافريقي يكون تحت السيطرة، ولن يتم ذلك الا بفتح اليمن ويفتح عدن ويحصل عليها. وبالتالي بعت توران شاه في حملة يفتح بيها اليمن، وتركز توران شاه في منطقة في اليمن اسمها تعز، واصبحت دي هي القاعدة الحربية الجنوبية التي كان يحرص صلاح الدين على ان تقع تحت يديه حتى يكسر الفاصل اللي ما بين صليبي اثيوبيا وما بين الصليبيين في بيت المقدس. بدأ يفكر صلاح الدين في فكر جديد، فكر النهوض بالامة، وبدأ يفكر في المعركة القادمة وتحضير الشعوب للانتصارات. في نفس الوقت كان عاوز عمق استراتيجي، فبدأ يفتح برقة وبدأ يفتح طرابلس وبدأ يفتح مناطق في تونس، وبدأ يتوسع صلاح الدين ويتوسع ملكه، وبدأ آثار ما يقوم به من إصلاح تبدو ماثلة أمام ناظريه. في الفترة دي كانت علاقته بالعاضد بدأت تتوطد، وبدأ بينهم صداقة حميمة، وبدأ يقرب فكر نور الدين للعاضد، وبدأ صلاح الدين بطبطه المعهودة يبتدي يتكلم على نور الدين قدام العاضد، رغبة منه في انه يجذب انتباه العاضد لتوحيد الامة من غير ما ياخد من الدولة الفاطمية ملكها. فبدأت بينه وبين العاضد حوارات طويلة على تركيبة شخصية نور الدين محمود. من احد هذه الحوارات كان بيتكلم صلاح الدين على سيده نور الدين مع العاضد، فبيقول له ان نور الدين محمود ليس عنده وقت، ما يميز نور الدين محمود ان ما عندوش وقت فراغ. وفعلا دي قضية مهمة جدا. الوقت بيمر في حياتنا سريعا، والناس اللي شغالة دايما الوقت يشوفوه قصير. فعلا مسألة الوقت دي مسألة مهمة. نور الدين محمود كان متميز في نظر صلاح الدين الايوبي انه ما عندوش وقت. وفعلا كانوا بيقولوا زمان ان الشباب والفراغ والبدة مفسدة. اي مفسدة؟ فعلا الفراغ دايما مفسدة، سواء كان الشباب لانه لو ملاش ورقه او وقته بشيء مفيد هتلاقيه دايما بيمتلئ بشيء غير مفيد. كان دايما بيتكلم على نور الدين محمود واهتمامه بقضايا الاسلام، كان بيتكلم دايما على صفات نور الدين محمود، وبيتكلم على الرؤية التي شاهد فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، الرؤية اللي امر فيها الرسول صلى الله عليه وسلم كما وصف ابن الأثير تلك الرؤى بأنه جاءه الأمر من قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يستنقذه من يد رجلين أشار لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم في الرؤية اللي شافها نور الدين محمود. كان بالرواية دي حابب صلاح الدين أن يقرب العاضد لنفسية نور الدين محمود. القصة بتقول أن نور الدين محمود شاهد رؤيا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، رؤيا يأمره فيها رسول الله بأن يتوجه إلى المدينة فيستنقذ رسول الله من رجلين يحاولون الاقتراب من رسول الله صلى الله عليه وسلم. أمر ساعتها نور الدين محمود مجموعة من المقربين إلى التحرك إلى المدينة لاكتشاف الأمر، وفعلا بدأوا يبحثوا عن الرجلين، وعن رجلين غريبين دخلوا المدينة قريب. ففعلا اكتشفوا ان في رجل ورجل اخر وصلوا الى مدينة منذ فترة، والناس دي ابدت قرب من رسول الله صلى الله عليه وسلم وحب للدين لدرجة انهم اشتهروا ما بين الناس بحب الرسول صلى الله عليه وسلم. نور الدين محمود شاف ان القضية مش قادر يفسر بيها ايه القضية وايه الرؤية. الراجلين اللي بيشاور عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيبدوا مقدار حب شديد لرسول الله صلى الله عليه وسلم، لحد ما جات له إشارة بأن يدخل إلى البيت الذي
ملكاه في المدينة، وكان قريب من مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويبتدي التفتيش، فوجدوا انهم بدأوا يحفروا خندق في اتجاه مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم واتجاه قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم لنبشه. وبالقطع عندما عذب وضرب اعترف بالجرم اللي هم كانوا قادمين، ان الصليبيين كانوا معينينهم كأفراد لنبش قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسبحان الله، أنا بقول يكفيه رؤيا رسول الله صلى الله عليه وسلم وطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم منه أن يستنقذ يعني رسول الله منهما. وموقف نور الدين محمود الذي لم يتأخر في سبيل أن يقوم بهذا العمل، وتوفيق رب العالمين بهذه الرؤيا لنور الدين محمود. كانت مقولة العاضد: ليتني برجال يحيطونني مثل نور الدين محمود لملكت الدنيا بأسرها. لكن جه الأمر في الفترة دي لصلاح الدين الأيوبي بأن احنا عاوزين ننهي الخلافة الفاطمية وتعلن ولاء مصر للدولة النورية بشكل واضح ورسمي. صلاح الدين تردد. صلاح الدين كان بني آدم يتمتع بطيبة القلب، وكان شايف قد ايه العاضد مريض، وقد ايه موقف زي ده ممكن ان يقتل العاضد كمدا. ولكن اجتمع هو واسرته وقرروا ان يحدث هذا الامر وصلاح الدين خارج القاهرة، بحيث ان يحدث هذا الامر من غير ما يعرف العاضد ما حدث في القاهرة من نزع الخلافة من العاضد وتسلمها الى المستضيء الحاكم او الخليفة العباسي، ودخول مصر تحت إمارة الدولة العباسية التي كانت تحت إمارتها دولة نورانية. يهمني ان انا اشير لطيبة قلب صلاح الدين انه امر الحراس الا يصلوا او يوصلوا الى العاضد اي خبر على هذا الامر. خرج رجل اسمه الامير العالم، كان جاي من دمشق، خطيب مفوه في الجامع الازهر، وبدأ يقول خطبته بتاعت الجمعة. وفي نهاية خطبة الجمعة لم يدعو للعاضد ولا للخلافة الفاطمية، وإنما دعا للمستضيء ونور الدين، ثم نزل فصلى بالناس، ولم يحدث أي ردة فعل للناس. 200 سنة بقت فيها الخلافة الفاطمية يدعون فيها في الجمعة للخليفة الفاطمي، انقطعت. يقول ابن الأسير: فلم ينقطع فيها عنزان، يعني القضية مرت بسهولة. 10 أيام في يوم 10 من محرم سنة 567 توفي العاضد. صلاح الدين بكى يومها وقال: لقد قتلناه كمدا على ضياع الخلافة الفاطمية. طبعا انا عاوز اقول حاجة، في حاجة عجيبة قوي لدلالة الاسماء. العاضد معناها القاطع، وكأنه كان القاطع للخلافة الفاطمية. سبحان الله: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، تنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، انك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. انا ما اقدرش اقول غير الآية دي، ان يجي شاب زي صلاح الدين عمره في الوقت ده وصل الى 35 سنة يكون الحاكم على مصر، وعلى ايديه تنتهي الخلافة الفاطمية اللي استمرت 200 سنة في مصر. لا استطيع الا ان اقول هذه الايات امام هذا الموقف من المواقف. احب اقول حاجة مهمة في اخر الامر. العاضد كان بيلفت انتباهنا لنقطة في غاية الاهمية، نقطة من حوله من الناس. فعلا لازم اعرف مين حوالي، مين بيقدر يساعدني، مين بياخد بايديا، مين بيقدر يوصلني لطريق النور. كان دايما بيقولوا: لا تسأل عن المرء بل اسأل عن قرينه، ان القرين بالمقارن يقتدي. فعلا انا ممكن لو قلت لي صاحبك اعرف انت تركيبتك ايه، صالح طالح كويس بتخاف شجاع جريء قريب من ربنا بعيد عن ربنا سبحانه وتعالى. وبالتالي مهم جدا ان انا انتبه في نهاية الحلقة الى مقولة العاضد: ليتني برجال مثل نور الدين لكنت ملكت العالم بأسره. فعلا حقيقة نفتكر صلاح الدين لما تولى المسؤولية غرب الأصدقاء وأصحابه ونقى الصحبة اللي حواليه اللي تساعده في سكته. لو كانت سكتك الجنة يبقى تبص حواليك وتشوف الأصدقاء
والمحيطين بيك بيساعدوك ولا ما بيساعدوكش؟ لو مش بيساعدوك يبقى مش دول المهمين والافضل اللي يبقوا معاك. من هنا نخش في المهمة بتاعتنا، مهمة الحلقة بتاعتنا، اختيار الصحبة. مطلوب مننا واحنا قاعدين نفتكر كده حوالينا اصدقائنا واصحابنا والقريبين منا، مين فيهم فعلا حقيقة يقدر يقرب مني ويحط ايده وكفه على قلبي ويقول لي في وقت من الاوقات احوال قلبك ده مع ربنا ايه، بدل ما يسألني على الدنيا واللي فيها. هل في اصدقائنا واصحابنا واحد من الناس بيفكرنا بربنا سبحانه وتعالى، بيقول لنا اخبارك ايه مع ربنا سبحانه وتعالى، احوالك ايه مع ربنا سبحانه وتعالى؟ فعلا الصحبة بتاعتنا محتاجة ان احنا نلتفت اليها التفات، فعلا محتاجة منا اهتمام. اذا كنا عاوزين نخش الجنة فيبقى على سرر متقابلين، يعني الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقين. وبالتالي دور على التقي النقي القريب اللي يوصلك لسكتك لربنا سبحانه وتعالى. اخرج وتفسح وعيش، لكن ما تنساش الصاحب انه يعينك على امر دينك وعلى امر ربنا سبحانه وتعالى. مهمتنا فلترة الاصحاب اللي حوالينا واختيار صحبة جديدة تقدر تعيننا على امر ديننا وعلى امر اخرتنا وحتى على امر دنيانا. الحديث لسه له بقية، ولكن هنكمله معاكم في الحلقة الجاية. استودعكم الله حتى اراكم ان شاء الله في الحلقة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا صلاح الدين يا شمس هذا الدين، هذا صلاح الدين القائد المنصور ولتسأل حقين. يا شمس هذا الدين، هذا صلاح الدين القائد المنصور ولتسأل حقين. يمضي لأمر الله وله يحث خطاه، والله جل علاه يهدي صلاح الدين. يمضي لأمر الله وله يحث خطاه، والله جل علاه يهدي صلاح الدين. أواه كم نشتاق للوائه الخفاف ولبأسه الخلاق، فلتشهد الآفاق. أواه كم نشتاق للوائه الخفاف ولبأسه الخلاق، فلتشهد الآفاق. هذا صلاح الدين.